ايش بك؟ يلا يا مبسوط، صايرين زلم وتسوون مناسك. هلا. الله دعك دعك. صار معهم مصاري. الله. الدنيا دوارة. ايه، ويحطوا فوق الفستق ولحم. إيه الله يا دنيا. ايه، وانت علي الله يا علي ابو خناق. علي زعلان يا مشو. علي يحمس قلبي انه واحد مو زلمة ويصير زلمة. طول الباروده. لا لا، طول بالك. علي ايش؟ طول الباروده. علي ايش الباروده خير؟ طول بالك. والله ماني قاعد يسحب، اريد اذبح حالي وخلاص. مناسف وكذب. والله يا كذابين. سبحان الله. سبحان من غير الاحوال. انا راح اسمم حالي، لانه بدي اذبح حالي ايش ما اقدر، ما اصب حالي، راح اسمم حالي. الله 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 الله، ايش بك ايش بك ايش بك ايش بك يا واد؟ ايش بك؟ من لك المصاري؟ بيت ابو الحديد، بيت جدرية امي. بكتة جدرية من امك؟ راح تذبحك. راح تذبحك. ذاك المصاري. مزنقل امورك بخير. مزنقل ايه؟ ضحك. الله حياك. انا راح زكيت له بالبيت. انا سكت لك امك. ما تحكي. مو لا نقول لها. روح قول يا واد، روح. امان لا تقولوا لها. روح صيح لامك. ماني شرحك انا اياكم. روح صيح لامك، روح صيح. ايه هاك.